ولكن الطباخ كان قلقان قوي على المخرج نيازي، ومن كتر ما كان قلقان عليه راح جري على بيت أخت نيازي الحاجة زينب. راح لها عشان ياخد المفتاح الاحتياطي لبيت نيازي، وأخد نسخة المفتاح وعطيته رقم جلال أخوهم علشان يتصل بيه يطمنه ويطمنها. وراح على طول على بيت نيازي مصطفى وفتح الباب ودخل، لقى أنوار البيت كلها مفتوحة، والصالة متدربكة ومفيش حاجة في مكانها، كل حاجة مرمية على الأرض والسجادة مقلوبة، وكان باين إن في حاجة مش طبيعية حصلت في البيت. ودخل يدور على المخرج وفضل ينادي عليه أستاذ نيازي أستاذ نيازي، وبرضه محدش بيرد لحد ما دخل أوضة النوم. وهنا كانت الصدمة الكبيرة اللي أول ما شافها كان هيقع مغمى عليه منها، لأن الطباخ لقى المخرج لابس جلابية بيضة وواقع على ظهره على الأرض ما بين السرير والدولاب وسايح في دمه، ومخنوق بكيس مخدة بطريقة بشعة جدا، وإيده مربوطة بجرافطة ورا ظهره، وكمان محطوط في بقه فوطة، وشرايين إيده اليمين مقطوعة، وفي جروح في رقبته وفي دم نازل من بقه، وكان باين للطباخ إنه ميت.